السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا لا سويت ديال الفيديو الاول بالنسبه لي بارامتر دو كوب. دونك وصلنا لهاد ليكزرسيس. Il faut calculer la vitesse d'avance pour charioter une pièce de diamètre 60 mm, sachant que Vc est égal à 10 mètres par minute et Fz est égal à 0,1 mm par tour. السؤال الثاني تقريبا بحالو، غير بدلنا لوبيراسيون وبدلنا لي بارامتر. دونك نشوفوا تصحيح. دونك السؤال الاول كندير العلاقه ان كتساوي 1000 في سي على بي دي وكنعوض. دونك 1000 في 10 على بي في 60 عطاتني 53.07. دونك نشوفوا لا كوريكسيون. دونك عندي ان كتساوي 1000 في سي على بي دي، دونك كنعوض في سي ب 10 و دي ب 60، كندير التطبيق العددي. دونك عطاتني 53.07، وضروري خصني ندير الوحده اللي هي تور بار مينوت. بالنسبه لا فيتاس دافونس في اف و بيان في ا، كنكتب العلاقه هي ان في اف زد وكنعوض، وضروري مخصنيش ننسى قلنا الوحده اللي هي المليمتر بار مينوت، 5.03 مليمتر بار مينوت. السؤال الثاني نفس الطريقه، كنبدل غير لي فالور في 6 20 و دي 100 نفس الشيء، ما كنساش الوحده. دونك عطاتني 12.73 في اف 12.73. دونك هذا هو التصحيح ديال هاد لي دو كيستيون. ندوزو ماتنون باش نشوفو لو كا دو فريزاج. دونك بالنسبه للحاله ديال الفريزاج بحال نقولوا العكس ديال التورناج. دونك لو موفمون دو كوب انيم لوتي هو اللي كتكون عنده فيتيس دو روتاسيون فريز تورنونت. Le mouvement d'avance est un mouvement de translation de la pièce ديال la table. Donc la table هي اللي كتكون عندها mouvement d'avance VF، والوتي هو اللي كتكون عنده VC ou bien N vitesse de rotation. هذا هو الفرق اللي كاين ما بين التورناج وما بين الفريزاج. غالبا في الفريزاج كنخدموا لي بياس بريزماتيك. دونك بالنسبه للغولاسيون ديال لا فيتيس دو روتاسيون، دونك N est égal à 1000 VC على PD. D correspond au diamètre de la fraise en millimètres. Donc, si je ضربنا هنا في 1000، donc حيت عندي le diamètre باش بالمليمتر. Donc شفنا la vitesse de rotation. دابا نشوفوا la vitesse d'avance. donc العلاقة هي هذه، في F كتساوي Z في N في F Z. هنا كنلاحظوا بأن واحد البارامتر Z عندنا هو ديال Z اللي هو le nombre de dents ديال la fraise. في التورناج كنعرفوا بان لوتي ديال التور كتكون عنده سنه واحده، لوتي ديال التور عنده سنه واحده، يعني بحال زد كتساوي واحد، في حين في الفريزاج لا، ضروري كنلقاو جوج سنات الفوق. دونك زد هي العدد الاسنان، في اف الوحده ديالها المليمتر بار مينوت، اف زد الوحده ديالها مليمتر بار تور يعني فوا لو دون ولا مليمتر بار تور، اي ان الوحده ديالها بيان سور هي التور بار مينوت. مفهوم؟ دونك وبنفس الطريقه عندنا واحد ليكزرسيس اللي فيه تا هو ابليكاسيون ديريكت ديال هاد لي فورمول. قال كالكول لا فيتيس دافونس pour une pièce prismatique, pour surfacer une pièce prismatique avec une fraise de diamètre 80, Z 4 dents, VC 30 mètres par minute, FZ 0,2. Donc خصنا نجاوبوا على هاد l'exercice.